حوجي انا، حوجي انا. كاع المطار راه محلول، كاع les comptoirs محلولين، و comptoir Air Algérie مبلع. علاه؟ ابردي، المطار حامي وبرد بلا Air Algérie. ابردي، حلوا علينا، انا خايكم، حلوا علينا، باغي نشوفوا ولادنا وحبابنا. كيتي باغي نشوفوا بني عمنا، رانا كي اليتامى متغربين. المغاربة مشاو، التوانسة مشاو، التراكه مشاو، وحنا رانا قاعدين. يا بردي، كاع راهم يتفرجوا فيا. حنا ما جيناش نطلبوا الخبز، جينا نشوفوا حبابنا ونرجعوا لبلادنا. الخبز عندنا، شوفوا الخبز كاين. راني داي حوجي انا كاع راهم يقارعوا فيا في Alger، في عنابه، في قسنطينه، في بلعباس، في وهران، كاع الحباب. هيا حلو تبون، تبون حمواك، دير هدا، دير هدا، ولي لهم باللي المغاربة والتوانسه ماشي خير منا. دير هدا، هيا خلعهم، قول لهم كاع les immigrés ال billet باطل وال bagage يجيبوا كاع حتى يبغوا يجيبوا ميت، يجيبوا ميت. ليلة القدر. واه، ايا دير لنا ليلة القدر غير خطره. واه، وري لهم باللي الجزائريين هاني voilà capables، حنا نقدو، حنا مليون، بلاد مليون ونص شهيد، حنا خرجنا فرنسا وما دراكا، ومن جات في الطيارة ما نقدوش، jamais de la vie. ايا تبون دير هدا. شوف عايشة هاني راها مغبونة، عايشة مسكينة تزوجت في البلاد وما قدرتش تجيب الراجل، راه في عام ونص راه حاصل الراجل، الكواغط ندارو والراجل راه قاعد معلق الحين. ايا. راني في المطار، ني غادي لاسطنبول، جبت قرن خبز. يا شتي ال bagage اللي فيه البيض والفلفله والطون ونص الدجاجة مشوية هكا تشعل حمراء تهبل، يا درتهم في الفاليزه اللي زيفتها، وجبت الشكاره البنكو غير ما تطرطقليش، درتها في الكابا يا باه نتقوتها. بردي عندي سيمانه طريق، واه ني غادي للثر. حوجي انا، شوف كاع الطيارات كاينه، الطيارات تاع الجزائر راه غايبة. بردي كاع الطيارات راهم مقاريين، والطيارات تاع الجزائر لا راها غايبة. بردي كتلونا بالعين البلدان الاخرين. خبيز، ياه شوفوا شوفوا خبيز هكا كل يوم ناكل قرن غير لو وصلت للبلاد. واه واه شريت قرعه ريحه. واه وباغي نسلم على حياة مسكينه وعلى سامية تحت كيش داروا لنا هكاك، يحفظهم ويسترهم وينصرهم ويخليهم. يا بردي شوفوا ال bagage، شوفوا هذا النص. يا طيب يا شكاره تاع البنات طردقت وتاع الرايب، شوفي راها مدفقه فوق الفاليزات الاخرين، غير البيض ما يجي يقعد ملموم. ويا تبرادي شكون، ويا تلمسانيه، ويا كوغي ما تشوفنيش، ويا تلمسانيه راها، ويا لحقتني اللي سود لها السعد، ويا ما هدرتش قدامها. يا بالك سامية القبيليه قالتها لها كوغي ما تشوفنيش. ويا ما التلمسانيه وين روحت لحقتني تبرادي. تقول لك هو غادي عنده البيستون التركي يفوتوه نغدانا هاني للبلاد. ايا نسلم عليكم، لا سقستكم التلمسانيه ما شتونيش. ايا coucou. يا طيارة طيري بيا وديني عند مواليا. مليحة والله واسعة وكاع. باغي يديروا لي مايده هنا. Et pour le deuxième, c'est genre 1h55, je crois, c'est court. أنا ولي بيت. شوفي. فيها احسن من تاع. Pourquoi vous étiez au lac de Garde hier? Au lac de Garde. Pourquoi? Pour tester les femmes de rivière avant de partir. Mec, en 4 jours, j'ai navigué l'équivalent d'un mois. Mais pourquoi t'es allé là-bas exprès? Bah, parce que ça faisait un moment que je devais y aller pour tester des voiles et puis je suis allé me régler. Il y avait mon frère qui faisait la compète. Ah, il y avait une compète. Ouais. Ah, mais parce qu'on avait tout réservé avant là-bas. Bon, merci en tout cas. İyi akşamlar sayın hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Uçağımıza hoş geldiniz. Kaptan konuşuyor, Kaptan Barış Aksu ve Ozan Hızlı. Bugünkü Vous êtes en business class? Oui. Vous pouvez avoir votre comportement. J'ai oublié. Non, votre nom. Hein? Non, votre nom. Monsieur Dirigo. Dirigo. Vous êtes gentil, vous, monsieur. Vous êtes beau. Merci. Il faut, si c'est pas votre place, il faut aller en classe éco. S'il te plaît. İyi akşamlar hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili Pourquoi tu çocuklar. mêles, toi? Pourquoi tu mêles, toi? C'est à toi l'avion? Il y a un passager qui s'appelle Thierry. İstanbul Havalimanı'na olan uçuşuna hoş geldiniz. TirigO. Ben Neslihan Yıldız ve ekibim. Yolculuğunuzun iyi ve rahat geçmesi için C'est quoi votre nom? sizlere Donnez-moi yardımcı votre passeport, olmaktan s'il vous plaît. mutluluk duyarız. Elektronik cihazlarınızı uçuş modunda kullanabilirsiniz. Regarde le passeport. Uçuş modu özelliği bulunmayan Alors, il y a un elektronik passager. cihazları Dirigo. kalkış ve iniş Non, esnasında c'est Novembre Echo Delta. Nedjadji. koltuk elektrik güç ünitesinden Il me çıkartarak dégoûte, hein? ehliyet almanız gerektiğini hatırlatır. Ouais, il a İyi uçuşlar dileriz. Sayın yolcularımız, uçaklarımızdaki havayı 3 dakikada bir yeni bir C'est en écho. Mais là, il n'y a personne, ça fait rien, monsieur. S'il te plaît, monsieur. Mais si tu touches pas moi, monsieur, je suis malade. Mais dégoûte, jaloux, dégueulasse. Uzun süre maske takamayacak yolcularımız,